السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شهوات غزلة الناديري. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كريمه ديال الحامض او الليمون. كيفاش نحضروها بطريقه سهله وناجحه. نقدروا نزينوا بها لي طارطوليت ديالنا لي كيك. وهنا كيف ما كتشوفوا في الصوره انا زينت بها هذا الكيك اللي غادي ننزل لكم ان شاء الله في الفيديو المقبل. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير، وكيف العاده اللي عجبتكم لا فيديو ديالي ما تنساوش ديروا لايك واشتراك للقناه وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بكل ما هو جديد وفرجه ممتعه. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا 2 البيضات، 80 غرام ديال السنيده، 20 غرام ديال الزبده، وعصير ديال 2 حامضات صغار مع القشره ديالتهم، اولا حامضه كبيره كذلك مع القشره ديالها. اذا كناخذ كاسخول كندير فيها عصير ديال الحامض مع القشره ديالو، وهنا انا كنضيف ليها السنيده. كاين اللي كيضرب البيض مع السنيده، انا كنضيفو الحامض وكنديرو فوق النار حتى يغلى. كناخذ البيض وكنضربو مزيان. وهنا كيف ما كتشوفوا الليمون الحامض بدا كيغلى، كنبدا نضيف فيه بالتدريج على البيض ديالي وانا كنطرب. تنبقى نطرب في البيض مع عصير الليمون اللي مغلي حتى كنكمل الكميه كامله، وكنعاود نرجع هذا الخليط في الكاسخول وكنديرو فوق النار. وتنبقى نحرك في الخليط ديالي وهو فوق النار، كنحاول ما نزقاش من التحراك حتى كتعقد ليا لا كريم ديالي. بعد ما عقدت ليا لا كريم ديالتي ولات بهذا الشكل هذا، كنحيدها من فوق النار وكنضيف لها 20 غرام ديال الزبده وكنخلطها مزيان حتى كتذوب ليا. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكريمه ديال الحامض او الليمون ديالنا. كتجي بهذا الشكل هذا. نتمنى تنال اعجابكم، وكيف العاده الا عجبتكم لا فيديو ديالي ما تنساوش ديروا لايك واشتراك للقناه وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بكل ما هو جديد. خليت لكم الراحه والى فيديو قادم بحول الله. السلام عليكم.